بالنسبة لدروس اللغة الألمانية حضوريا في مدينة طنجة، عندنا les cours ديال 3 ديال المرات في الأسبوع اللي كيكونوا shift، يعني كيكونوا أغلب الأحيان 3 ديال les cours اللي كيمشيو مع بعضياتهم، واحد في الصباح، واحد في العشية، وواحد en ligne. في الصباح كيكون من 9 ل 12، في العشية كيكون يا إما من 5 حتى 7:30، يا إما من 7:30 حتى 10 على حسب la saison. ولكن هادو هما les slots اللي كيكونوا كاينين. بعض المرات كيكونوا كاينين حتى وسط النهار، ولكن بالنسبة لل shift هادو هما les cours اللي كيكونوا كاينين، وكيكون طبعا حتى ال en ligne كيمشي معاهم قد قد. بالنسبة للناس اللي كيتسجلوا حضوريا عندنا في طنجه، كنعطيوهم الامكانية انهم يدخلوا حتى ال en ligne الا بغاو يراجعوا. مثلا الا كان شي درس فيه شي صعوبة وبغاو يجلسوا بوحديتهم في الدار يراجعوه، كنعطيوهم تسجيلات ديال ال en ligne، كندخلوهم يدخلوا ال en ligne live اذا بغاو، وال en ligne كيبقى مسجل وكيبقى متاح لمدة 3 اشهر. هذه من ناحية ديال les cours. والوقت كيكون 3 ساعات تقريبا في كل حصة لمدة 4 ديال الاسابيع، يعني كل niveau فيه 4 ديال الاسابيع. باش توصل ل B1 خصك 7 شهور، ياك؟ ال A2، ال A1 فيه شهرين، ال A2 فيه 3 شهور، وال B1 فيه شهرين، هي 7 شهور في ال total. والواحد اللي بغى يكمل حتى ال B2 كيخصو يزيد شهرين اخرى، هي 9 شهور في ال total. كنعطيوك كتاب، عندنا كتاب Die neue Linie 1، حتى هو كنعطيوه لك PDF. الا بغيتيه physique راه عندنا في le centre، الا بغيتيه PDF فراه كيمكن لك تطبعو لراسك. زائد هادشي كامل كيكونوا عندنا workshops في ال centre في les week-ends، les activités على حسب التوجيه من ناحية ديال الهجره، على حسب الناس اللي بغاو يمشيو Ausbildung، خدمة ولا دراسة جامعية لالمانيا. كيكون دائما كاين workshops، ندوات مجانية اللي ما كتخلصوش عليها extra. زائد الا احتاجيتو ال CV وال Motivationsschreiben، يا اما ال Ausbildung يا اما الخدمة يا اما Studium، فراه كيكون عندكم داخل مع le cours الا قريتو minimum جوج ديال les niveaux، كيكون عندكم داخل مع le cours مجانا. OK، par contre بالنسبة للناس les externes كيخلصوا عليه 750 حتى ل 950 درهم، نتوما كيكون عندكم مجاني. يعني كنبقاو مواكبين معكم حتى كتمشيو لالمانيا، ماشي كتقراو اللغة وكنسمحوا فيكم، كنبقاو معكم، اي حاجة احتاجيتوها حنايا كنكونوا في الخدمة. بالنسبة لل localisation، حنا جينا في البولفار، في الراس ديال البولفار، في الراس بحال اللي ماشي لسور المعكازين، في العمارة ديال اللي فيها ال plaque الماكدونالد، genau، اللي جات حدا اوتيل رامبراند، en face مع اوتيل فلاندريا و اوتيل رامبراند. OK، الا احتاجيتو اي حاجة مرحبا بكم. حنايا كنكونوا centre من 9، من 12 ديال النهار حتى ل 9 ديال الليل. وبالتوفيق للجميع، الله يسر الامور.